تغربت من الظلم والقهر اللي كنت نعيش فيه، والحمد لله سهل علي ربي وعملت عائلة، وقلت نروح بصغاري لبلادي اللي في بالي تحسنت. لقيت تسكر البط ووصلوا ل8 ملايين. الله غالب ما عملوا لناش كار وقدر الرسوم باهي كما يعملوا في اسوام رمزية للقوره باش يجيو يشيخوا ويتبحبحوا في البيسينات والوتله، وزعما بلاد سياحية ومسحقه العملة الصعبة. نحن المواطنين بالخارج ندخلوا في العملة الصعبة اكثر من القوره البذور واللي تجيبوا فيهم. هي قصيت تسكره وطلعنا في البط، خدامه تتشوحر وما نحكولكمش على خمج والوسخ، بط وماكلو جديد تقول طالع في بطاح مش بط واللي نشوفوا فيهم في الاعلانات. يوصل البط لتونس يوخر باش يدخل البرط، اي عنا بطو يوخر. محلاها ريحة البلاد، كيف تهبط من البطو تشم ريحة التحايل والهمجية، تلقى الديوانة تستنى فيك، بسكليت، رونتينات، حتى micro-ondes تخلص عليها، ما عندكش الحق تجيب حاجة ببلاش. مكاسة وهباطة وسمسارة يبدو يخضوا فيك يركبولك الفجعة، احساس تحسه كان في بلادك، بلاد الناس متحضرين علينا. تخرج من ال port يجيك message سجلني، خاطر اذا ما سجلتش تليفونك بعد شهر يقصوه عليك وما عادش نجم تستعمله. هلا غالب هذه بلادي اللي نحبوها ونحبوا نبوسوا ترابها، واللي عملوا القوانين هذه الكل يحبوا يوكلونا ترابها.